السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. معانا النهاردة وصفة اقتصادية سهلة وسريعة تقدري تعمليها للفطار أو العشاء. معانا حبتين بتنجان، وأربع حبات طماطم، وثلاث فصوص توم، وبصلة متوسطة الحجم، ومعانا قرنين فلفل أخضر بارد، وقرنين فلفل صغيرين أحمر حار. هنقطع البتنجان لحبات صغيرة. بعد ما قطعت البتنجان هقليه في الزيت وهسيبه كده لحد ما يستوي. هقطع البصلة لقطع صغيرة، وهقطع الطماطم لقطع صغيرة، هطلع البتنجان بعد ما يستوي وياخد لون، وهنزل بالبصلة على في نفس الزيت، وهنزل بالتومة وهسيبها مع البصلة ياخدوا لون. هقلبهم كده وهسيبهم لحد ما يتبلوا، وهنزل عليهم بالفلفل وهديهم تقليبة كده لحد ما يتبلوا مع بعض، وبعدين هنزل عليهم بالطماطم وهسيبهم كلهم يستووا مع بعض. اهم حاجة ان المية ان الطماطم تطلع المية بتاعتها. هنزل بالتوابل، معانا ملح وبابريكا وفلفل اسمر. هقلبهم وهسيبهم يستووا شوية. وهنا كانوا استووا. هنزل عليهم بالبتنجان اللي انا سويته وهسيبهم كده، هقلبهم مع بعض وهسيبهم كده لحد ما يستووا مع بعض شوية، بحيث ان البتنجان ياخد من طعم الفلفل والطماطم كده والبصل مع بعض. وبس كده، بالهنا والشفا مع احلى طبق مسقعة.